هاي يا حلوين، انا كنت بدات سيريز على الشانل بتاعتي. كنت ببدا بالفيفورت شامبوز، فيفورت ماسكس، وبعدين بعد كده انا مكمله. فالنهارده الفيديو عن الفيفورت ليفين كونديشنرز. انا عارفه ناس كتيره برضه بتسال على ليفين كونديشنرز، وناس كتيره بتقترح حاجات وبتتوه في النص، فعشان كده بعمل السيريز ده عشان احدد لكم حبه اللي هم دول اللي هيفيدوكم. هاي، انا اسمي دينا وبعمل فيديوهات عن الشعر، سبيشال شعر كيرلي. بعمل فيديوهات عن الميك اب والاهتمام بالبشره وكمان انواع المانيكير، يعني كل حاجه about بيوتي. يعني هتنبسطوا معايا. بليز سبسكرايب وهيت لايك للفيديو لو حابينه. انا بعمل فيديوهات كل اسبوع، ودوسوا على الجرس عشان تعرفوا لما بنزل كل فيديو كل اسبوع. طيب انا مش هعمل باوردر معين، بس خدهم راندوم. يعني هسيب كل اللينكات بتاعت كل البرودكتس تحت الفيديو. قبل ما ابدا عايزه اقول لكم احنا ليه بنستخدم ليفين كونديشنر. الليفين كونديشنر عامل زي الكونديشنر بس ليف ان، يتساب على الشعر. بمعنى انه كانكم انتوا لما بتستخدموا ماسك او كونديشنر في الشاور، الترطيب الشعر بيبقى بياخد ترطيبه وخلاص، فهتكملوا بقيه الاسبوع ازاي او بقيه الكام يوم ازاي. فالليفين كونديشنر وظيفته ان هو يحط ترطيب لبقيه الاسبوع او للغسله الثانيه. بالذات الناس بتستخدمه للناس اللي هي شعرها ناشف قوي او بتكوي كتير او بتحط صبغه فيه كتير. ليفين كونديشنر اساسي لان الشعر بيبقى ناشف قوي، فمحتاج ترطيب طول الاسبوع لغايه الغسله اللي بعدها. وعشان يبقى بالنسبه للكيرلي هير عشان يفضل ديفايند وبيلمع طول الاسبوع، فده السر في الموضوع ده. عايزه برضه اقول انه الليفين كونديشنر بيتحط من بعيد عن الفروه شويه لغايه اخر الشعر. ركزوا على الاطراف اكتر، ما ينفعش تحطوا اي ليفين كونديشنرز او ستايلرز في الفروه لازم تفضل على طول كلين. مش هطول عليكم، هبدا باول واحد. هو مش معايا النهارده بس هحط صورته هنا. هو شيا مويستر اكسترا مويستر ترانزيشنينج ميلك او حاجه زي كده. ده علبه مش كبيره قوي، كريمي. ده اما استخدمته كنت صبغه شعري فكنت بترانزيشن، عشان كده اسمه ترانزيشنينج ميلك، بمعنى ان انا بترانزيشن من حاجه دمجت لشعر كويس او للناتشرال ستيت بتاعي. فده كنت بحطه قبل الليفين كونديشنر، بس هو يعتبر ليفين كونديشنر يعني. فانا كنت بحطه قبلها بالذات في الطراطيف عشان يحاول يصلح ما يمكن انقاذه، يحاول يصلح الدامج اللي انا عملته بالصبغه. فده كان حلو قوي. بعد الشاور كنت بحط حبه منه من تحت، من نص الشعر لتحت، وبعد كده بحط ليفين كونديشنر لو عايزه، وبعدين بكمل. فده كان اول واحد حبيته قوي وقعد معايا فتره طويله بالرغم ان العلبه كانت صغيره يعني. تاني واحد هو الكيرل سميث اويل كريم. ده شكله، ده من اكتر الليفين كونديشنرز التقيله اللي ممكن تلاقوها في حياتكم. يعني معرفش شايفينه ولا لا، تخين قوي وريحته تحفه. بس انا غلطتي اللي انا عملتها معاه ان انا استخدمت كتير منه. انا في العادي بستخدم ليفين كونديشنر كتير، بس ده لما استخدمته كتير تقل شعري شويه وزيته السنه. بس انتوا مش محتاجين منه كتير، وهيقعد معاكم كتير قوي، لان هو انتوا محتاجين منه حبه صغيرين قوي. ده حلو قوي خصوصا للناس اللي شعرها برضو تخين او كتير او كينكي او كويلي او التكشر بتاعته تخينه يعني. فده كان حلو قوي يعني، ترطيب للصبح يعني. هيقعد معاكم الترطيب بتاعه، هتحسوا بيه طول الاسبوع. بيلم الشعر، بيقلل الفريز. بس كيب ان مايند برضو، خلوا بالكم ان تستخدموا منه حبه صغيرين عشان ممكن يزيت الشعر. عشان كده مكتوب اويل ان كريم، بس يعتبر ليفين كونديشنر، ليفين كريم يعني. تقريبا اتقل واحد في الليست بتاعت النهارده. بعد كده عندي الكينكي كيرلي نوت توداي، برضو هحط صوره هنا مش معايا دلوقتي، من الليفين كونديشنرز التخينه. انا كنت فاكره ده اتخن واحد، طلع كيرل سميث اتخن منه كمان. بس ده من الحاجات اللي برضو ترتيبها عالي قوي، فانتم مش لازم تستخدموا منه كتير. برضو بيقعد معايا فتره طويله. تخين كده وعامل زي الكونديشنر التخين وبتسيبوه على الشعر. برضو من ضمن الليفين كونديشنرز اللي فرقت في شعري جدا، وحسيت فعلا ترطيبها فارق معايا طول الاسبوع او الغسله الثانيه. فده من one of my favorites يعني for sure. اللي بعد كده الشيا مويستر بلاك جامايكان كاستر اويل ليفين كونديشنر، هحط صورته هنا. ده تقريبا اول ليفين كونديشنر استخدمته، ومن ساعه ما استخدمته ما ببطلش استخدمه. وما قلت للناس عليه يعني، عايزه اقول لكم الناس بتشكر فيا بسبب ان انا قلت لهم على برودكت جديد زي كده. هم حبوه جدا، وحتى الشعر، الناس اللي شعرها ناعم او ويفي حبوه جدا. هو راني، مش يعني سايل قوي، مش تخين، فينفع للناس اللي شعرها رفيع، ينفع للاطفال، ينفع لكل انواع الشعر تقريبا. انا بستخدم منه كتير شويه عشان محتاجه الترطيب الزايد يعني زي ما انتوا عارفين. بس فعلا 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 one of my favorites، وده اول حاجه برشحها لاي حد يسالني عن ليفين كونديشنر. وبرده من ضمن الحاجات اللي مش ببطل اشتريها وبفضل اجيبها، بتفرق معايا في شعري جدا، وفعلا بحس بفرق لما بستخدمه يعني.
معرفش فيه ايه، بس فعلا الطب بتاعه او العلبه بتاعته تحس ان فيها ماجيك. اخر واحد معايا النهارده هو صن بام 3 in 1 ليفن. ده شكله طبعا انتوا هتستغربوا لان انا يعني اللي هو ايه ده، انتي بتهزري؟ ايه هو ده ليفين كونديشن ازاي؟ هقول لكم. ده مكتوب عليه ديتانجلينج كونديشنينج اند بروتكت. انا مش بستخدم ده از ليفين كونديشنر، هو مكتوب عليه ليفين كونديشنر وممكن تستخدموه از ليفين كونديشنر، بس ده يعني لو استخدمته ليفين كونديشنر هيبقى مرتين بس عشان كده مش بستخدمه ليفين كونديشنر. ده قريب لسه مجرباه، بستخدمه بس لما بكون نازله الميه او لما هقعد في الشمس فتره طويله وشعري هيتحمص زي ما بيقولوا. ده فيه SPF فهيمنع الضرر بتاع الشمس. انا اللي بعمله ان انا مثلا لما بكون طالعه عارفه ان هتمشى في الشمس او قاعده في بول ولما شعري وكده، بمسكه كده، هو بيترش وسايل مش تخين يعني، برشه في كل شعري، في كل حته، وبفضل اعمله كده في شعري كويس عشان اعرف ان هو امتص وداخل جواه. فده بيحمي من اشعه الشمس. مش ناس كتيره بتتكلم عن حمايه الشعر من الشمس، بس فعلا الشمس عامله زي المكوى. فانتوا لو طلعتوا بشعركم وقعدتوا فيه فتره، يعني في دماغكم كانكم بتحطوا فيه هيت وسخونه من غير ما انتوا تكووا شعركم، فانتوا بتعملوا ضرر زي المكوى بالظبط، ويمكن اصعب كمان. ده ممكن يمنع تقصيف الشعر، لان انتوا كانكم لما بتكووا شعركم كتير او بتصبغوه كتير طبيعي هيبقى فيه سبليت اندز او تقصيف للشعر من تحت. ده لو حطيتوه باستمرار اكيد هتشوفوا فرق في تقصيف الشعر، ان انتوا مش هتحسوا ان شعركم بيتحمص تحت الشمس، فمش هيبقى دامجد من الطراطيف. فركزوا اكتر كمان على الطراطيف لما تطلعوا للشمس يعني وتستخدموه. انا اصريت ان انا احط ده في الفيديو النهارده لانه مش ناس كتيره بتتكلم عنه. مش قادره اقول لكم اهميه ان احنا زي ما بنحمي بشرتنا من الشمس لازم تحموا شعركم من الشمس برضه. فده لقيته احسن واحد واخف واحد، يعني مش هيزيد شعركم. مش لازم تجيبوه يعني على فروه قوي يعني عشان للناس اللي شعرها دهني يعني، بس اهم حاجه الطراطيف ومعظمه يعني. غالبا مش هبطل اجيبه وهفضل استخدمه لان على طول الصيف عندنا صعب جدا، فبرشح فعلا ان انتوا تجربوا حاجه تحميكم الشمس شعركم. اهم حاجه. انا كده خلصت كل الفيفوريت ليفين كونديشنرز بتوعي. انا عارفه هما ما كانوش كتير، انا يعني لسه بحاول اجرب كل حاجه، ودول فعلا اللي فرقوا معايا فعلا في شعري وحسيت باختلاف، وحاسه ان انا عايزه ليفين كونديشنر ومش عندي هختار من دول ومش عايزه افكر يعني، اللي هو انا عارفه ان هم دول شعري هيحبوه. عندكم اي اسئله في اي حاجه اكتبوا لي تحت الفيديو، وعرفوني ايه افضل ليفين كونديشنر بيستخدموه في الكومنتس تحت يعني، خلينا نستفاد من بعض. طبعا زي ما انا قلت هكمل اعمل سيريز هقول لكم الفيفوريت موس وجل وكده، فستي توند يعني الفتره اللي جايه فيها تشويق. بس كده، يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو النهارده، واشوفكم في الفيديو اللي جاي مع كوفي توكس ودينا. باي باي.